السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض 9 مربعات في نص السقف. لو انت بتشوفنا لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدا. اول حاجه هنعملها هنقسم السقف بتاعنا نصين عن طريق خطين اتنين، خط طول وخط عرض. قسمت السقف بتاعي طول وعرض، عايزين نطلع خطين اتنين بزاويه، يعني من الزاويه للزاويه ومن الزاويه للزاويه، وفي نفس الوقت انا معيش دايره عشان اطلع خطوط الزاويه. ازاي تطلع خطين للزاويه؟ هتجيب المتر بتاعك وتبدا تاخد مقاس واحد، المقاس ده هتاخده على خط العرض وعلى خط الطول، اي مقاس. يعني مثلا هاخد 40 يمين و40 شمال زي كده، وتبدا توصل النقطتين دول ببعض. بتقيس الخط ده وبتقسمه نصين، وبتجيب خيط العلام وبتبدأ توصل علام من أول نقطة التقاطع اللي انت حددتها دي لحد منطقة السنتر، وبتكمل بالعلام للآخر. وكده أكون طلعت أول خط زاوية. نفس ال40 سنتي بتاعت خط العرض بتعلمها هي في خط الطول. نفس الفكرة، بتقيس الخط ده وبتقسمه نصين. نفس الفكرة، بتجيب خيط العلام وبتوصل علام من نقطة التقاطع اللي انت حددتها دي لحد منطقة السنتر، وبتكمل بالعلام للآخر. وكده اكون طلعت الخطين الاتنين بتوع الزاويه. هنيجي في نص السقف ونرسم مربع 40 في 40. المربع ده هيترسم بزاويه. هتجيب المتر بتاعك وتظبط ال 20 سم على خيط الزاويه، وبدايه ال 40 بتعلمها في خيط العرض، ونهايه ال 40 بتعلمها في خيط الطول زي كده. نفس الكلام على نفس خيط الزاويه، بتظبط ال 20 سم على خيط الزاويه، وبدايه ال 40 على خيط العرض، ونهايه ال 40 على خيط الطول زي كده. وبتجيب خيط العلام وبتبدأ توصل العلامات ببعضيها عشان تحدد المربع. وكده حددنا اول مربع. المربع ده بقى هو اللي هيكون بتاع منطقة السنتر، وهو ده نقطة الانطلاقة اللي هنشتغل منه لباقي ال9 مربعات. هتجيب خيط العلام بتاعك وتبدأ توصل العلامين الاتنين بتوع المربع في الطول وفي العرض. هتجيب المتر بتاعك وهتيجي على الخطين الاتنين بتوع المربع وتحدد 15 سنتي فراغ. بعد ال 15 سنتي بتاخد مقاس 40 سنتي للمربع التاني وبتعمل علامة، وبتجيب خيط العلام وبتوصل النقطتين دول ببعض وبتطول خيط العلام. هتيجي في نهاية الجنب بتاعك نفس الفكرة، هتسيب فراغ 15 بعد المربع، وبعد كده بتحدد 40 سنتي للمربع التالت، وبتجيب خيط العلام وبتوصل الجنبين ببعض. وكده ال3 مربعات اللي في النص اتحددوا. بنحدد بقى ال3 مربعات اللي على اليمين وال3 مربعات اللي على الشمال. هتيجي على نهاية المربع هتاخد 15 سنتي فراغ. بعد ال 15 بتاخد 40 سنتي وتعمل علامة للمربع التاني، وبتيجي على الجنب التاني مع نهاية المربع بتحدد 15 سنتي فراغ وتعمل علامة. بعد ال 15 سنتي بتقيس 40 سنتي وتعمل علامة، وبتيجي من نهاية المربعات بتاعتك نفس الفكرة، 15 سنتي فراغ. بعد كده بتقيس 40 سنتي وبتعمل علامة، وبتيجي من الجنب التاني 15 سنتي فراغ وبتقيس 40 سنتي وبتعمل علامة، وبتوصل العلامات ببعضيها. وكده ال9 مربعات بتوعنا اتحددوا. هنمسح نقط التقابل عشان تكون واضحه معاك. نقط التقابل اللي هي منطقه الفراغ ال 15 سم بين كل مربع ومربع، زي ال 15 سم دي وال 15 سم دي. بتمسح ال 15 حوالين كل مربع. وكده مسحنا كل نقط التقابل بين المربعات وبعضها. هنبدأ دلوقتي نلف الزاوية بتاعة المربع دورانات. انهي زاويتين؟ الزاويتين اللي عكس بعض. على سبيل المثال هاجي على المربع ده هلف الزاوية بتاعته دي دوران، يبقى الزاوية اللي عكسها دوران. وطبعا براحتك ممكن تلف ال4 زوايا، بس دي هتديك شكل تاني خالص. هتيجي على الزاوية اللي انت حابب تلفها دوران وتبدأ تاخد مقاس 20 سم لداخل المربع من اليمين و20 سم لداخل المربع من الشمال، وبتبدأ تفتح برجل 20 سنتي. فتحت البرجل بترتكز بالبرجل بتاعك وتلف ترسم دوران زي كده. نفس المكان اللي انت مرتكز فيه بتلف ترسم الدوران بتاع الزاوية التانية.
نفس البرجل بتاعك بقى بترتكز في نص كل مربع منهم، وبتلف ترسم الدورانين الاتنين بتوع الزوايا زي كده. ونبدأ نمسح الخطوط الزيادة اللي احنا مش محتاجينها، زي العلام ده والعلام ده. وكده الرسمة بتاعتنا اترسمت متفنشة نهائي. هنبدأ ندخل قيمة بيت الليد بالمقاس اللي يعجبنا، 6 سم 7 سم براحتك. هتجيب المتر بتاعك وتطلع على كل ضلع من أضلاع المربع بتدخل للداخل 7 أو 6 سم قيمة بيت الليد، وبتوصل النقط ببعضيها. وبتجيب نفس البرجل اللي انت رسمت بيه الدوران ده، وبتعمل فتحة في البرجل للداخل بقيمة 6 أو 7 سم نفس المقاس ده، وبترتكز بالبرجل بتاعك في نفس سنتر المربع، وبتلف ترسم دوران. رسمت الزاوية دي بترسم الزاوية التانية، او بتجيب قطعة جبس تكون مقاسها 40 في 40 ونفس البرجل بتاعك ونفس المقاسات اللي انت اشتغلت بيها، بتقطع قطعة الجبس على نفس مقاس بيت الليد، وبتطلع تظبطها على العلام بتاعك، وبتعلم قيمة بيت الليد من الداخل، وبتعلمهم كلهم بنفس الطريقة. وطبعا الطريقه بتاعت قطعه الجبس هي اسرع ليك كوقت، تخليك تنجز بسرعه. طبعا عشان وقت الفيديو ما يطولش انا هعمله على جزئين، وكده يكون الجزء الاول خلص. اشوفكم ان شاء الله في فيديو التنفيذ.